يا صباح الفل، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ وحشتوني جدا جدا. فيديو النهارده مميز جدا. انا بحب المشويات وبحب دايما الفيديو اللي انا هعمل فيه مشويات. تتبيلتنا النهارده مميزه وهنشوي معاها فلفل وطماطم. تعالوا نشوف التتبيله هتكون ازاي. معايا بقى الفراخ بتاعتي مغسوله، معايا الاوراق متقطعه والصدور كمان متقطعه. هبدا دلوقتي ان انا افتح معاكم الفراخ علشان الخطوه دي مهمه جدا، علشان بتسهل معاكي التسويه على الفحم. طبعا المشويات على الفحم حلوه جدا، مختلفه تماما عن يعني الشوي في الفرن. هنبدا بقى ان احنا نعمل مع بعض كده الاوراق. انا عايزه اقول لكم ان انا السكينه معايا ما كانتش مساعداني قوي، فهبدا ان انا بس اوريكم، لكن خلوا السكينه حاميه معاكم وانتوا بتخلوا الفراخ. طبعا هي لازم يكون في سكينه ليها بوز مدبب كده علشان تسهل معاكي الخلي. فتحت بقى الدبوس ومن الفخد كده، يعني خدت كده خط بالسكينه من الدبوس ومن الفخد، طبعا من جوه مش من بره. انا بحافظ على الجلد كويس لان هو اللي بيسهل معايا تسويه الفراخ، بيديها طراوه. في ناس ما بتحبش تاكل الجلد، مفيش مشكله، سووه بالجلد وبعد كده قبل ما تاكلوه ابقوا شيلوه من عليها. بدأت بقى ان انا افتح على العظم زي ما انتوا شايفين كده. لازم العظم يدخلي عليه من كل حتة من جوه الفرخة علشان خاطر تسهل التسوية معايا وما تاخدش وقت كتير معاكي. الخطوة دي هتخلي الفراخ تاخد تقريبا على الشواية مش اكتر من ربع ساعة، يعني حوالي 7 دقايق على الناحية اللي فوق و7 كمان زيهم على الناحية اللي تحت، وسيبوهم 2-3 ياخدوا من صهد الفحم كده. فالخلي ده مهم جدا انك تخلي على العظم بالطريقه دي. انا ما حبيتش ان انا اسرع الفيديو في المقطع ده علشان خاطر ان انتوا تشوفوا انا بفتح اللحم بتاع الفراخ ازاي. يعني حتى انا بعد ما خليت من على العظم بحاول ان انا افتح اللحم كده، طبعا من غير ما بهدل الورك بتاعي. هوريهولكم من تحت دلوقتي سليم، شوفوا عاملين ازاي. الجلد بتاعي سليم والورك بتاع الفرخة معايا سليم مش متبهدل. طب تعالوا نشوف كده هنفتح الصدر بتاع الفرخة ازاي. من الناحية اللي قصاد الجناح هبدأ ان انا افتحه بالطول زي الكتاب كده، زي صفحة الكتاب، وبرضو بحافظ على الجلد كويس جدا. شوفوا انا فتحته ازاي. الصدر من فوق زي ما انتوا شايفين حلو، وده برضو علشان يسهل معايا التسوية. لو لحمة الصدر تخين، لان طبعا الفراخ البيضة بتكون يعني وزنها كبير شوية، فمش هتستوي معاكم لو ما اتفتحتش. وندي برضو فتحتين للجناح كده ونفصل من عند الكتف من فوق. شوفوا عامل ازاي، برضو كام فتحة من تحت كده، ونحافظ على الصدر من بره. اي مفصل معاكي بقى افتحيه بالسكينة او طقيه بايدك زي ما انت شايفة كده. عايزه اقول لكم ان هي بتبقى حلوه جدا وبتستوي بسهوله جدا، بتكون جامده معايا في التسويه، يعني بتكون حلوه في تسويتها. نبدا بقى التتبيله بتاعتي. انا معايا بصله او بصلتين كبار مفرومين، طبعا حسب الكميه اللي انت هتعمليها. انا عامله كميه كبيره شويه علشان خاطر انا معايا كميه من الفراخ. نزلت عليهم بطماطمتين مبشورين بدون جلد، وكمان ليمونه معصوره. مش عارفه الكلام بيتلخبط معايا ليه. شويه بقى من الملح وشويه من الفلفل الاسود، كمان شويه من ال7 بهارات. هحط بقى دلوقتي معايا مهم جدا الصويا صوص. عايزه اقول لكم بيفرق في الفراخ المشويه حلوه جدا. انا برضو عشان عامله كميه حطيت حوالي نص كوبايه كبيره، تقدروا انتوا تعملوا حسب الكميه اللي هتعملوها. هقلبها بقى مع بعضها كده، بس هنزل دلوقتي كمان بربع كوبايه من الزيت. الزيت بيطري لي الفراخ وبيديها برضو لون حلو مع الصويا صوص، ولو ان انا مش محتاجه لون لان الصويا صوص بيدي لون حلو قوي. تقليبه بقى حلوه زي ما انتوا شايفين كده، وهبدا ان انا انزل بالفراخ بتاعتي. عايزه اتبل الفراخ من كل الاتجاهات. انا ما بدخلش التتبيله بتاعتي بين الجلد واللحم. ليه بقى؟ لان انا بحس ان لما بدخل التتبيله بين الجلد واللحم، التتبيله بتاعتي البصل يعني اكمنه مفروم، ماهيش ميه بصل، فبحس ان البصله والطماطمايه والحاجات اللي انا حطيتها بتكون يعني زي ما تكون مسلوقه جوه الفرخه، وطبعا انا مش عايزه ده. انا محتاجه بس ان انا علشان مفتحه الفراخ بتاعتي التتبيله هتتبل كويس، احطها من بره ومن جوه كويس، وهسيبها حوالي 5-6 ساعات اقل حاجه. انا كنت بتبل الفراخ لان احنا عملنا الفراخ المشويه دي، قلنا يعني ان احنا هناكل مع بعض فجاه، فكنت بتبلها حوالي الساعه 10 الصبح، وده طبعا المغرب قدامه هنبدا شويه الساعه 5 مثلا، فكانت تبلت معايا 5-6 ساعات، كانت حلوه جدا، واخده من طعم التتبيله كويس،
وكانت حلوه جدا. هبدا بقى ان انا ارصها في حاجه يعني غويطه شويه وتكون مش واسعه قوي، علشان ارص الفراخ بتاعتي فوق بعضها والصوص بتاعي يفضل يعني واخد حوالين الفراخ كلها. وطبعا بقيه التتبيله انا مش هرميها، انا هحطها فوق الفراخ كلها لما اخلص الرص بتاعها زي ما انتم شايفين كده. الفراخ خلاص كده وسط التتبيله، هتفضل بقى تتغلغل كده. انا ما حطيتهاش في تلاجة ولا حاجه، علشان طبعا انا هشوي كمان 5-6 ساعات، فعايزاها تاخد من الطعم بتاع التتبيله كويس. ورق استرتش بقى، لفه استرتش كده نلفها كويس ونسيبها لغايه ما نشوف احنا هنشويها ازاي. تعالوا بقى كده، كنا قبل المغرب بحوالي 3 ساعات، يعني كانت الساعه تقريبا 4. هبدا ان انا اعمل الرز بتاعي. يعني هدي للون بتاعي كده للبصله لون خفيف، مش هحمرها قوي، يعني انا عايزاها بس تدبل وتاخد بدايه لون خفيف. وهبدا ان انا انزل بالجزر المبشور بتاعي، بيدي طعم حلو جدا للبسمتي. طماطميه مبشوره حلوه برضو. وهبدا كل ده انا يعني بدبله على النار كويس، يعني بشوحه كويس. مهم جدا في البسمتي اللومي والقرفه، القرفه الخشب. طبعا انا حطيت الملح، هحط كمان قرفه ناعمه من بتاعه الاكل حوالي ربع معلقه، وهحط حبهان مطحون ولورا مطحونه. انا بحب الحاجات الصغيره دي زي الحبهان تكون مطحونه، علشان اعرف يعني لما تكون حبوب ممكن انسى واحده ولا حاجه بتاذي قوي اللي بياكلها، فبحب احطها مطحونه. خلاص شوحت التوابل بتاعتي مع الخضار بتاعي زي ما انتم شايفين كده. هبدأ بقى ان انا انزل بالشوربة بتاعتي. الشوربة بتاعتي صفرة لان انا مدياها لون زعفران، بودرة زعفران. ما بحبش احط على الرز البسمتي كاري ولا كركم، بيفرق جدا في الطعم. غليت بقى معايا كده الشوربة بتاعتي، هبدأ انزل معايا بالرز البسمتي المغسول ومتصفي. انا ما نقعتوش، انا غسلته وصفيته. معيار الشوربه بتاعتي لكل كوبايه رز بسمتي الطبيعي بتاخد 2 كوباية من الشوربه، انا بحط لها 2 كوباية الا ربع من الشوربه دي لكوبايه الرز البسمتي. احسبوها انتوا بقى على المقدار اللي انتوا هتعملوه. هديها بقى تقليبه واسيبه لغايه ما يغلي، واول ما هيغلي هديله تقليبه كمان، وهبدا ان انا اهدي عليه النار خالص، وهيستوي نفس تسويه الرز العادي. طيب تعالوا نعمل مع بعض بقى سلطه الدقوس. طبعا انا يعني احمد عندي مش بياكلها ابدا، مش بياكل الرز البسمتي ابدا من غير دقوس، فتعالوا نعملها مع بعض. طماطمتين بقى حلوين كده، انا شلت من عليهم الجلد، وهبدا ان انا انزل عليهم بشويه من الكزبره الخضراء، عصره نص ليمونه، هديلها بقى شويه من الملح، وكمان هنزل عليها بفلفلايه خضراء. انا قطعت الفلفل بس عشان تسهل عليا الكبه. وهديها كمان فص من الثوم المفروم. شويه بقى من الملح زي ما انا قلت لكم كده. يبقى احنا حطينا الدقوس، طماطم وكزبره خضراء وفلفل متقطع، قرن فلفل حامي، وشويه من الثوم وفص ليمون، شويه من الكمون وشويه من الكزبره وشويه من الملح. خلاص هي دي التوابل بتاعتي. ابدا بقى ان انا اضربها في الكبه زي ما انتم شايفين كده، وتعالوا نحطها مع بعض في الاطباق. خلاص كده بقى بدأت ان انا ظبطت كل حاجتي، ولعت الفحم كمان. هبدأ ان انا احط الشوايه بقى وارص الفراخ زي ما انتم شايفين كده. انا برصها على الناحيه اللي تحت علشان خاطر الفحم لسه معايا حامي، فمش عايزه الوش يتلهف قوي من الفحم. طبعا بشيل من عليها التتبيله اللي عليها خالص، يعني خلاص بنفضها من التتبيله خالص، وده لان الفحم مش عايزاه يحرق البصل والطماطم اللي كانوا في التتبيله فيحرق لي الفراخ. هبدأ بقى ان انا اقلبها. يا جماعه انا بتعامل بايدي علشان احس الحاجه، لكن انتوا ما تعملوش كده لان هي بتلسع جدا، يعني مؤذيه جدا، لكن انا عشان متعوده على كده فبشتغل بايدي على طول. لو في عندكم بقى مساكه او حاجه اقلبوا بيها او اعملوا بيها، مفيش مشكله. الفحم حامي جدا، ويعني عايزه اقول لكم ان لسعاته صعبه، يعني الصهد اللي طالع منه نفسه صعب. هبدأ بقى ان انا اقلب في الفراخ كده فوق وتحت زي ما انتوا شايفين لغايه ما هتستوي معايا.
خلصنا بقى الشوايه بتاعتنا، وتعالوا شوفوا الطبق بتاعي الخطير ده بجد حلو جدا. شويت معاه فلفل وشويت معاه طماطم وطحينه طبعا وسلطه ورز، وعايزه اقول لكم ان بجد كانت اكله حلوه جدا. يا رب الفيديو يكون عجبكم، اشوفكم على خير الفيديو الجاي. سلام عليكم.